السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير هانيه، كلشي مزيان، نتمنى تكونوا على خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد على هذا الشكل هذا. كيف ما كتشوفوا، ديكور زوين زويون تعطي من الصالون للكليسه ولا الصالون منظر زوين على هذا الشكل هذا. كيف ما كتشوفوا، الطلميطه درناها كلها مزوقه كيف العاده، المخدة حتى كيف العادة درناها نص نص كيف العاده، يعني نص مزوق ونص simple. واحد السينتا كرافاطه في الوسط، يعني لسان كرافاطه كلش تيقول ليه في البيج، يعني اللون اللي هو grenat مع شوية ديال الكحل مع شوية ديال اللون cassé. كيف ما كتشوفوا، طلامت فيهم 4 طلامت، كل وحده فيها 2 مترو، مخاد فيهم 12 مخده، يعني 3 كل 2، يعني 3 المخاد لكل 2 مترو، هي 12 مخده في المجموع، و4 طلامت كيف العادة ديال 2 مترو، 70 في العرض 50 في العلو. طلامت كيجيو على قياس هاد التلوقان هادو اللي تيكونوا، يعني اللي تيكونوا منهم من الارض، ماشي دوك التلوقان اللي تيكونوا فوق السدادر، يعني على هاد العبر هذا. الثمن ديالهم اخوتي هو 16000 ريال، الثمن زوين معقول مناسب. اللي بغى يتواصل معنا وبغى يشريهم مرحبا، يدخل صندوق الوصف، راه غادي يلقى النمرة ديالنا ديال الواتساب في صندوق الوصف، يتواصل معنا عبر الواتساب، يعطينا المعلومات ديالو ونوصلهم حتى لباب الدار. هذا ما كان اخوتي. بالنسبة للناس اللي كاينين في مراكش اللي شافوا الفيديو، الناس ديال اللي شافوا الناس ديال مراكش الفيديو مرحبا، راه كيكون التوصيل ما بين ساعة ساعتين، يعني لا كومونداو راه تيكون التوصيل ما بين ساعة ساعتين حيت في نفس المدينة. وبالنسبة للناس اللي كاينين في مدن اخرين راه تيكون التوصيل ما بين 24 ساعة حتى 48 ساعة، يعني ما بين نهار يومين حتى 3 ايام تقريبا على حسب المدينة واش قريبه ولا بعيدة. والتوصيل في مراكش راه فابور، والتوصيل لمدن اخرين راه تيبدا على حسب المدينة، يعني كاين التوصيل اللي كيبدا من 50 درهم، 100 درهم، 70 درهم على حسب المدينة واش بعيدة ولا قريبه. هذا ما كان اخوتي. بالنسبة للتفريجه نعاود نكرر، الثمن ديالها هو 800 درهم، 16000 ريال. اللي بغى يتواصل معنا يدخل صندوق الوصف، مرحبا بالجميع. واللي عجباتو التفريشه، يعني عجبو هذا اللوين هذا ولكن ما عندوش نفس العبار اللي كاين في هاد التفريشه هادي، ما عليه غير صيفط لنا العبارات ديالو ونصوبوا ليه نفس الديكور اللي في هاد التفريشه هادي بالعبار ديالو هو. واللي بغى يشوف شكيلات اخرين يدخل القناة، راه فايتين حاطين شكيلات من قبل، وغادي يلقى حتى الرابط ديال الصفحة ديالنا في الفيسبوك، يعني الصفحة ديالنا في الفيسبوك راه عندنا فيها شكيلات اكثر من القناة، حيت القناة يلاه بدينا بشي يعني شي شهور ولا شي اعوام ولا شي عامين هادي ولا عام، ماشي بحال الصفحة بدينا سنين هادي، يعني غادي تلقى فيها جميع الاشكال، جميع الديكورات ديال الخياطة. غادي تلقى الرابط ديالها، دخل صندوق الوصف غادي تلقى الرابط ديالها، غادي تكليكي عليه، غادي تديك direct للصفحه ديالنا في الفيسبوك. وحتى القناة راه فيها بعض الشكيلات، الا بغيتو تختاروا شي حاجة مرحبا، يعني اي عبار اي مقاس عندك مرحبا بك، ما عليك تواصل معنا عبر الواتساب، دخل صندوق الوصف غادي تلقى النمرة ديالنا فيها كلشي، يعني واتساب appel كلشي، وغادي تلقى جميع المعلومات ديالنا في صندوق الوصف. وهذا ما كان اخوتي، وشكرا لكم على الدعم ديالكم. نتمنى تبارطاجيو هذه القناة ديالنا مع الاصدقاء ديالكم والعائلات ديالكم باش نزيدوا نستمروا معكم في الجديد ان شاء الله. راه بكم باش تنستمروا في هذه القناة هذه، وشكرا لكم بزاف والسلام عليكم. نعاود نكرر، التفريشه راه فيها 4 طلام، كل وحده فيها 2 متر و 12 مخده. والسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.